عليكم ورحمة الله وبركاته. أسعد الله أوقاتكم بكل خير. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. راني عاودت وليت ليكم بعد الغياب اللي كنت غبت لظروف خاصة. راح نحاول اني نكون معكم ونكون معكم بفيديوهات يعني مفيدة ليكم، لصحتكم، لشعركم، للبشرة، يعني فيديوهات متعددة، طبخ اكيد. ان شاء الله نكون دايما معكم، ودعوا لي فقط اني نحاول اني نخلي وقت ليكم بعد يعني الغياب اللي كنت غبتو عليكم. كما راكم تشوفوا اليوم جبت لكم هذا السيروم من la marque Dorax اللي راه عامل ضجه، اللي بزاف ناس جربوه ولقاو ليه. انا حبيت نتقاسمو معاكم لانه شهادات يعني كانت قريبه ليا، شهادات ناس جربوه وعجبهم، وانا واحدة منهم راح نجربو معاكم وراح نعطيكم ان شاء الله كامل يعني النتائج تاوعو يعني بعد الاستخدام. انا بمجرد اني سمعت اللي قراب ليا استخدموه وعجبهم، يعني بمجرد انك ديريه راح تحسي شعرك كانه مجبود. المنتج هذا رائع جدا، فيه عدة انواع، كاين لجميع انواع الشعر، كاين للشعر المصبوغ، وكاين ايضا للشعر المجعد والجاف، المصنوع بزيت الجوجوبا اللي هو غني عن التعريف. الزيت هذا رائع للشعر، طريقة استخدامه سهلة، فقط انك ديري قطرات على الشعر الجاف ولا المبلل، ويعني وتدهني شعرك وتتحصلي على نتيجة رائعة. اذا كان هذا هو الفيديو تاعي لنهار اليوم، حبيت نتقاسم معكم هذا السيروم اللي عمل ضجة. ان شاء الله تجربوه، واكيد لا جربتوه خلوا لي تعليق في الفيديو والاشتراك في القناة، وراح نعطيكم يعني اكثر تفاصيل عنه بعد الاستخدام بعد ما نجربه ان شاء الله. اذا النتائج تاعو كانت رائعة للناس اللي جربته. تحياتي لكم والسلام عليكم.